هي الامرأة الحامل يا حرام صار لها فترة طويلة مو شايفة جوزها، وكانت زعلانة كتير لأنه جوزها كان في خدمة العسكرية، وأخيرا جوزها خلص خدمة العسكري ورجع لحتى يفاجئها. الامرأة ما كان لها خبر أبدا إنه جوزها خلص خدمة العسكرية، وكان وراها لحتى يفاجئها. وهون جوزها كان عم يجهز حاله لحتى يفاجئها، ولكن فجأة هون صار شي حرفيا إنكم رح تنصدموا منه في النهاية. بس اشتروا تطبيق جديد بحول صوركم العادية إلى صور أنمي بهذا الشكل. إذا بدكم تحملوا التطبيق اضغط على صورته والاسمي، بعدين اضغط على الرابط بالبايو. مبروك عليك صار فيك تحمل التطبيق. اوكي ما بدي احرق عليكم، شوفوا شو اللي صار.